ونحن خدمتكم فقط وخدمة بلدنا العزيز كله. زملائي، أوصيكم مرة أخرى بتقوى الله سبحانه وتعالى، ثم أوصيكم بتقوى الله مرة أخرى، ثم طاعة ولي الأمر في غير معصية الله. إننا وإياكم خدام للإسلام والمسلمين. يا والله اللي مات رجل المهمات، يا والله اللي مات رجل المهمات، الله يلهمنا الصبر في مماته، يا ليتني فديت روحه ولا مات، ولا سبقته قبل تعلن وفاته. ما عاد في الدنيا قبول وملذات، إلا سمج طعم الزمان وطراته. سلطان سلطان العطا والبطولات، يالله تعيضه جنتك في حياته. حنت عليه جبال نجد المنيفات، وجبال حايل والجنوب وسراته، والمملكة بالذات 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 ما فيه قلب منكسر وسط ذاته. وأمة محمد كلها في معاناة، تفقد مواقيفه وتذكر صفاته، وكل الشعوب اللي بسبع المحيطات. لا يا عزات القلب، لا يا عزات، لا يا عزات القلب، لا يا عزات. الشاعر علي بن فجيح.